عليكم، أنا في مدينة تيارت. اليوم اثنين 24 مارس 2025، نفس اليوم 24 من شهر رمضان 1446 هجري. نشكر هذا ابن مدينة تيارت ولي بنت الحديد هذا، راكم تشوفوا عطى فيه نظرة شابة هنايا، وان شاء الله بربي غادي يبنت كاع الحديد هذا اللي في الشوارع تاع مدينة تيارت. ونشكروا فانيك تيارت نظافة، هي اللي مدعمة، يعني كاش ما خاصة بنتورة اي حاجة راه هي فكرة تجيب له. فشكروا تيارت نظافة، يعني هذه كاع الشباب تاع مدينة تيارت، ولا يعني اذا كانوا كما نقولوا حاجة تاع مبادرة يبغوا يديروها هنا في مدينة تيارت توقفوا معاهم تيارت نظافة، يعني واش يحبوا ولا تساعدهم، وهذه حاجة مليحة اللي تدير فيها تيارت نظافة نشكروها. البارحة مخدموا لاكنوط هنايا تاع ابن مدينة تيارت اللي كان يبنتر هنايا، وجات تيارت نظافة جابت له شحنه تاع السلم وداروا المصابيح من عين الجنان بينورونا مدينة تيارت، ونشكرهم ونشكر تاع ابن مدينة تيارت وبارك الله فيهم. واليوم الاجواء ممطره الحمد لله، هذا فانك ربي عطانا النعمة في هذا شهر رمضان، الحمد لله يا ربي على هذه النعمة اللي رانا عايشين فيها.